عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 1037، ونحن في كتاب المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية، ومع المبدأ الرابع وهو العدل والقسط. ونحن في مقدمات قبل أن ندخل في موضوع العدل والقسط. المقدمات دي كلها يعني بتتحدث عن الوعي، بتتحدث عن الإصلاح لكي نصل إلى موضوع العدل، لأن موضوع العدل موضوع طويل، يشمل العدل في السياسة، ويشمل العدل مع الله سبحانه وتعالى، يشمل العدل بين الناس، يشمل العدل التقاضي، يشمل العدل الاجتماعي إلى آخره. هذا موضوع متشعب، فعشان كده المقدمات مهمة له. احنا في الحلقة اللي فاتت تحدثنا عن أهمية يعني الوعي الديمقراطي أو ثقافة الديمقراطية، وقلنا إنه يحتاج إلى عقود، إلى يعني عشرات السنين. يعني لما انت نفرض احنا دلوقتي في 2020 وعايزين نعمل وعي ديمقراطي، طبعا نقول مثلا ان احنا اشتغلنا في الوعي الديمقراطي ده من 30 40 سنه، لكن قلنا هنبتدي من دلوقتي، يبقى هناخد بقى عقود، يعني هناخد لنا 20 30 3 4 عقود لغايه لما يبقى الشعب على نفس مستوى امريكا والغرب واوروبا الى اخره واليابان الى اخره. لكن هو في هنا حاجة هنتوقف فيها. ايه هي النظم التي يمكن ان يصلح فيها الوعي اكتر؟ احنا عندنا في كوكب المحمدين نوعين من النظم. عندنا النظم الملكية الوراثية، وعندنا النظم الجمهورية اللي هي الحاكم فيها جمهوري، المفروض انه جمهوري، يعني رئيس جمهورية بيقعد فترتين ويمشي، او فترة ويمشي، لكن مش حد بيمشي. هو بيبقى مستبد ويظلم ويقتل وينهب ويعذب، وياخد أموال الناس ويحطها بره في البنوك اللي بره إلى آخره. فبالتالي عارف إن هو لو طلع من السلطة يبقى نهاره أسود، فلابد إن هو يظل للآخر. يعني إذا كان عنده ابن يحاول إن هو ابنه يرثه، يعني يبقى الاسم إن هو جمهورية، والحقيقة ان هي ملكية، وملكية افظع من الملكية العادية. لان هنا بقى نقطة الفيصل في الموضوع هنا هي ولاية العهد. النظم الملكية فيها نوع كبير من الاستقرار، بمعنى ان الاسرة الحاكمة اللي موجودة في المغرب فيها التسلسل، معروف ان مين اللي هو اللي موجود دلوقتي، ابنه اللي جاي، بعد كده ابنه يتولى، بيجي ابنه تاني، بيحدث فيه نزاع ساعات. يجي مثلا زي مثلا في الأردن، يجي يعهد إلى ابنه، وبعدين ابنه التاني، فيجي الابن الأول يتولى، يروح شايل أخوه وجاب ابنه، زي ما حدث مع الملك حسين لما شال أخوه الأمير الحسن وجاء بابنه عبد الله. أو يحدث بقى تنازع زي ما بيحدث في النظام السعودي. عاملين هيئة بيعة، وبعدين بعد كده الملك سلمان شال ولي العهد محمد بن نايف، وحط ابنه الصغير محمد ابن سلمان، والموضوع فيه أخذ ورد وإلى آخره. لكن بيظل النظام ثابت، يعني يكون في نزاع على مستوى الأسرة مع بعضها، لكن بيبقى معروف ان في نهاية الأمر هو فيه ولي عهد وهو اللي بيتولى. ده موجود في يعني في دول الخليج وفي السعودية، وموجود في الأردن، وموجود في المغرب. النوع الثاني بقى اللي هو قلنا عليها بقى الجماعة الرؤساء، النظم الرئاسية. وهنا بقى ولية العهد بقى مشكلة كبيرة قوي، لأن صاحبنا المستبد اللي هو له يعني سجل طويل من انتهاك حقوق الإنسان، ومن السرقة، ومن القتل والتعذيب، لا يمكن أن هو أن يتنازل طواعية عن السلطة، وبالتالي مش هيسمح لحد يشيله، يعني لا إما أنا لا إما أنتوا. بالتالي أيضا أن هو الشعب معاه بعده بيقفز الشعب في الظلام. يعني الأستاذ حافظ الأسد لما خلى ابنه بشار وهو ولي العهد مرة واحدة كده،
وفرضوا. بعد كده طبعا الأستاذ حسني مبارك قعد محتار بين التمديد والتوريث، وبرضو الأستاذ صدام حسين كان عنده أبناء قصي وعدي، والأستاذ القذافي كان عنده ابنه عايز يوليه، المهندس معرفش إيه القذافي. والأستاذ علي صالح كان برضو يجهز ابنه، والأستاذ بوتفليقة كان بيجهز أخوه، والأستاذ البشير في السودان كان مش عارف يجهز عمته ولا خالته ولا جوز خالته. المهم أهم شيء إن هو يقول لك حتى إذا أنا مشيت يبقى أنا أجيب حد يبقى إما مني إما إلى آخره. فده ما بيحدث شيء. اللي بيحدث إن بتحدث فيه ثورات، أحيانا بتسقط الدولة. يعني ليبيا سقطت، الدولة سقطت ليبيا. قبل كده الصومال سقطت، الحاكم العسكري اللي فيها لما جه سقط الصومال تقسمت. العراق نفس الحكاية، يعني دخلت في مشاكل إلى آخره، اليمن دخلت في مشاكل إلى آخره. فالشعب بيفقد نفسه بعد أن يسقط الحاكم المستبد، إلا يعني إذا كان في ظروف هنا أو هنا بتدخل دولي، كما يحدث مثلا في العراق، وجم عملوا تشبيكة كده أو تلفيقة كده من نظام الحكم مع شعب غير ديمقراطي في الأصل. فالمشكلة أن بقت أكثر سوادا من عهد صدام، لأن الشعب غير مؤهل للديمقراطية. فمين اللي بيحكم دلوقتي؟ الجماعة الشيعة. ومين اللي بيحكم الجماعة الشيعة؟ المراجع الدينية. وأصبحت بقى العراق بقى مقسمة بين هنا وهناك إلى آخره. فالمهم احنا عايزين نصل إلى حاجة مهمة جدا، إن الإصلاح قلنا إذا كان هيبدأ من فوق، فبيبدأ بأن الأخ اللي فوق يعمل إصلاح في التعليم، ويعمل حرية في الكلمة، حرية في الإعلام، ويعمل حرية في الدين. فده شبه مستحيل يعمله المستبد اللي هو الجمهوري، يعني مستحيل. يعني هو المثال بتاع صور الذهب اللي كان في السودان ده مثال يعني لم يتكرر. فبيظل الأمل فين؟ عند النظم الملكية، لأن ما فيش فيه بقى حكاية التنازع على السلطة اللي موجود بنفس الحدة في النظم الجمهورية. فإحنا عندنا دلوقتي إن آدم مثلا الملك سلمان وجاب ابنه، مفروض بقى إن ابنه والملك أبوه يعملوا إصلاحات حقيقية، مش إصلاحات إن الست تسوق البتاع أو يتعمل لك رأس ويتعمل لك كذا. لا، إصلاحات لحرية الرأي. مش تيجي بالعكس بقى تاخد الناس اللي هم أصحاب الرأي وتحطهم في السجن وتعذبهم. لا، الإصلاحات الحقيقية بتبدأ بحرية الرأي وحرية العبادة وحرية الفكر وحرية الإبداع. فالذي يعني نتمناه من الدول ذات النظم الملكية الوراثية أن هي تكون متصدرة في الإصلاح. ويعني هي حاجة حلوة جدا وبسيطة جدا. الموضوع التحول الديمقراطي ده بياخد عقود. يعني يا أخي يا مستبد، حتى لو كنت حتى مستبد من المستبدين الجمهوريين، الموضوع مش هيأثر عليك في حاجة. أنا كتبت رسالة ونشرتها مقال ودعوت الأخ السيسي، قلت له ماشي، أنت عايز تحكم أنت وابنك وجوز خالتك ويستمر الحكم فيك 3-4 أجيال، ماشي أوكي، بس ابتدي اعمل من دلوقتي، انشر ثقافة الوعي بالديمقراطية. طلع الناس يعني المحبوسين أو المسجونين بسبب الرأي وكذا وكذا. غير كل القوانين اللي هي بتحد من حرية الرأي والكلمة والدين، شيلها خالص، وقول لهم بس ما فيش في مظاهرات، مش حد يهاجمني أنا، وتكلموا زي ما انتوا عايزين. عمر الكلمة ما هتأثر في حاجة. يعني انت لو قعدت تتكلم 1,000,000 سنة مش هتيجي خطر، يعني مش هتبقى خطر زي لما تقتل واحد. القتل ده حاجة صعبة جدا، خاصة قتل الأبرياء، خاصة قتل المناضلين سلميا.
فالكلمة مهما كانت صعبة لكنها لا تصل إلى جرم. يعني الكلمة مش هتكون مجرمة يعني إلا إذا كانت دعوة للقتل، يعني مش هتصل إلى جرم القتل. فأنت مش أنت عايز تبقى حاكم لغاية ما تموت وابنك وجوز خالتك يحكم بعدك، ماشي أوكي. التطور الديمقراطي أو التحول الديمقراطي هياخد 30 سنة 40 سنة، يعني مش هيأثر على سلطتك، بس ابتدي بيه من دلوقتي. اعمل اصلاح في التعليم، اعمل احتكار الاعلام ده سيبك منه خالص على الاطلاق، لان ما فيش فيه دوله حره بتحتكر الاعلام او بتتدخل في الاعلام. الاعلام ده حق الشعب مش حق الحكومه. باصلاح تعليم، اصلاح اعلام، اصلاح ديني، بان خلاص ما تخليش رجال الدين دول يبقى لهم اي سلطه في اي حاجه. حريه الكلمه، اصلاح تشريعي يضمن حريه الكلمه وحريه العباده الى اخره. اعمل ده وده مش هيأثر على سلطانك وانك انت موجود في الحكم، لكن انت بكده هتقدم خدمة الى وطنك. طبعا الرسالة دي وصلت وانتشرت ولم يلتفت اليها الاخ السيسي. فهو يعني هو حكم على نفسه ان يعني ان يلقى ان شاء الله جل وعلا اما مصير صدام او مصير القذافي او مصير علي صالح. نحن لازلنا نعيد ونكرر لابد من الإصلاح، والإصلاح الديمقراطي يستلزم عقودا ونبدأ به من الآن. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم الأساس القرآني وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.